هنقول ايه؟ اللي انت كاتبه. كاتب ايه؟ اقول يعني اللي انت كاتبه عربي. يلا. قول. اقول ايه يا ابني؟ سمعنا اي حاجه. مليني اقول ايه يا ريس؟ علمك كده يا ابني، مليني عشان معايا طب ناس. مش انت شغال دلوقتي؟ تليفونك ايه طب؟ اهو طفيت اهو. يلا. هتقول ايه؟ اللي انت كاتبه. ايه؟ قال له هات الشده معاك. اه. اه في ايه؟ تمام. مالك يا ابني؟ طب ايه يا ريس؟ انا انت طلع ده كده. انت فين اللي انت كاتبه فين؟ الشعر الهايل. يا حاج ده انت مش نافع، عيل بايظ وانا جبت اخري منك. انت مش نافع خالص. لا ولا كتابه. خلاص اخرك معايا تقعد اقعد بس. مفيش شغل ليك معايا.